اللهم اجعل بيتي بيت رحمة وبركة وتقوى وإيمان، وانزع منه يا رب وساوس الشيطان، وبارك اللهم في أرزاقنا، وأبعد عنا يا رب عيون الحاسدين وقلوب الحاقدين، وبارك لي في أهل بيتي، واجعلنا في خيرك منعمين. السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ توحشتكم بزاف. اش كتعاودوا؟ كلشي بخير وغبارت عليكم مده هادي. والله يا البنات لا رجعت غير توحشتكم، وشكرا للبنات اللي بقاو كيسولوا عليا. المهم انا موجودة، غير بغيت كنتعطل شوية وصافي، سمحوا لي. ونتمنى تفاعلوا البنات مع هذا الفيديو باش تزيدوني الحماس ونبقى مازال نحط ونبقى المهم الا شفتي الفيديو كيطلع راه كتبقاي تشجعي، فهمتوا البنات؟ نتمنى ما تنسونيش من واحد ال like. اليوم البنات غنشارك معكم روتين مطرطق ديال النهار كامل ان شاء الله. روتين ديال الحداقه والتاويل، وكيجمع ما بين هذا فلوغات، يعني غادي نخرجوا فين ما مشيت ان شاء الله غنديكم معايا، بقاو معايا ما تمشيو فين. هنا كما شفتوا البنات صبحنا على الطويبله الزوينة. اليوم الحد قلنا غنوجدوا فطير زوين، يعني كلشي الوليدات جالسين مجموعين، غندير لهم واحد الفطير اللي كيعجبهم. صوبت لهم هاد الكيكه ديال الشوكولاتة البنات، راه فايت حاطاها في القناة اللي بغاتها، وطيبت لهم سيمنات سخان، واحد البريريت ديال اتاي، وحطيت لهم الحلوة. علاش لا ما نفرحوش بروسنا مرة مرة واخا نكونوا غير بوحدنا. المهم حطيت لهم داكشي اللي كيعجبهم واللي كيبغيو. صافي البنات غادي ان شاء الله نوجدوا هاد الطويبله ونفطروا ونضحكوا ونستمتعوا بالوقت ديالنا، علاش لا. وغنعمر واحد الكويس ديال اتاي تبارك الله، ما نقولش لكم بالنعناع. المهم هنايا راه كنكب اتاي ما كتسمعوش، يعني حي ما جاش الصوت مسموع. صافي فطرنا، جمعت المعينات ديالي غسلتهم، غنجمع الدويره حتى هي غندوز عليها غير الشطابه، وغنشارك معكم هنا. انا كنشارك معكم هاد الطويبله هادي، صراحة هادي كنخليها مصوبه يعني ديال الضياف اللي جا مرحبا والف مرحبا. جمعت دوزت الشطابه وجمعت الدنيا، ودوزت لكم واحد هذا خفيفة، واحد الدورة خفيفة. وصافي البنات غندخل الكوزينة. هنا راني عاجنه الخبز، يعني عجنته قبل الفطور عاد مشينا فطرنا، وانا غادا نجي نقرص الخبز وغناخذ بطيبيطات منه غنخليهم للعشيه، غنحيد منه البنات. هنايا مع الطحين عندي زوين، صافي غير كندير الطحين ديال الدار والفورص وهذا، غنحيد منه بطيبيطات وناخذ خبيزات غنطيبهم حدايا، وغنوجدوا الغدا ان شاء الله. هنا البنات درت شوية، كان عندي البيبي، غنصاوب شوية ديال البيبي مريقه بالبيبي البلدي، وغندير لهم شوية الفريت غندير نصاوب لهم شوية ديال الفريت. المهم هنا النهار ديال الوليدات وداكشي اللي كيعجبهم غندير معاهم الخاطر واحد شوية، وغنصاوب لهم داكشي اللي كيبغيو. هنايا راه رديت المريقه كطيب، وغندوز نقلي الفريت. المهم هنا البنات النهار عندي عامر مطرطق، وعندي شوية عندي التخمال اليوم ان شاء الله. غادا نخرج واحد الزرابي نحكم، غتكون عندي المرا ان شاء الله، غادا نطلعوا دوك الزريبيات نحكوهم. المهم هانتوما معايا بلا ما نحرق المراحل، وغتشوفوا معايا الفيديو، صراحة فيديو اللي كيعجبكم وكيف ما كتبغيوه. المهم هو ما نغبروش وصافي، الله الا غير الوقت وصافي البنات. ونتمنى البنات تدعوا معايا، وان شاء الله غنكون معكم بالجديد ان شاء الله يا ربي. الله يقدرني نبقى نحط معاكم ونبقى نصور لكم فيديوهات، صراحة عندي ما يتحط وعندي ما يتشاف، غير مع العيا وصافي والله. وهنايا البنات صافي انا قرصت البطيبيطات، غادا نطيبهم حدايا. شوفوا يا البنات تبارك الله البطبوط راه كيجي منفوخ وكيجي مفشفش، كيجي زوين الصراحة. اللي كيجيها العكز في العشية باش توجد الكاسكروط دوزيه معاك مع الصباح، صراحة في العشية كتساراحي كتاخدي ديك القيلوله ديالك كتلقاي كاسكروطك موجود. وهنا شوفوا الكوزينة كي دايرة بالمواعن، انا غسلت كلشي. والصراحة انا ماشي بوحدي هنايا، معايا المراة اللي كتعاونني. غسلت المواعنات حيت هاد النهار عندي ديال التخمال، كيكون داكشي الشقا خفيف. النهار اللي كيكون عندي التخمال راه كتكون الدنيا تبارك الله ما نقولش لكم. ايوا غسلت المواعنات، دوزت واحد المسحة على داك ال potager، وغادا نديرو الحويجات حتى هما يتصبنوا. صراحة هاد الماكنه البنات رحمه، والله العظيم الا رحمه. صافي هنايا البنات غنشارك معكم programme اللي كندير، وغنشارك معكم هاد المسحوق اللي كنخدم به. المهم هذا يلاه جبتو صبنت به شي جوج مرات ولا شنو، ووريتو لكم واني الريحة ديالو زوينة الصراحة، وكيخرج حتى الحوايج. جربته عجبني، كناخذ هو ولا كناخذ داك ميو، صراحة كاع زوينين. وهنايا غنخلي الحويجات يتصبنوا كيف ما شفتوا. انا كندير هاد يعني 45 دقيقة كيكونوا الحوايج شوية نقيين ماشي موسخين. وهنا كنشارك معكم البنات هاد ال produit هذا هو باش كنخدم. ايوا صافي البنات، هنايا كاين غير ربي والحكان والفريك. طلعت هاد الزريبيات هادو الفوق، صراحة حكيناهم كرمناهم الصراحة، خرجوا كيشعلوا. شكون اللي بحالي ملي كتخمل الدار وكتحك يعني كتحس بواحد الطاقة، واحد الطاقة ايجابية وكترتاحي الصراحة. ما كاينش محسن من نقا له، الله لا يخطينا نقية البنات. ايوا صافي هنايا مهم راه حنا معاونين، حكيتهم مزيان يعني خوينا عليهم تيد، حكيناهم كرمناهم، كندوزو بالكراطه وتشلو مزيان، وغنخليهم هنا حتى ينشفوا. يعني غنعلقهم ونخليهم حتى ينشفوا، وغنشارك معكم ان شاء الله الفريش يعني كيفاش غادا ملي صافي جمعت وخملت. هنا نتوما البنات صافي الزريبيه راه كرمات، صافي هبطتها فرشت هذا البيت. وهنايا البنات كنت يلا دخلت هذا الفراش هذا كنشاركو معكم، تتقولوا لي الراي ديالكم، واخا راه انا بدلت وما بقاش عجبني. المهم هذا البيت اللي فرشت، وديك الساعة يا البنات ريحه النقا كتعطي مع الفراش جديد والزربيه مصبنه، ما نقولش لكم واحد الطاقة تبارك الله. والله البنات الا النقا زوين، اللهم اديمها نعمه وحفظها من الزوال. ايوا صافي البنات غندير واحد الدويره خفيفة ظريفة. ايوا هادشي اللي كاين يا الاخوات، ونتمنى يا البنات تفاعلوا مع الفيديو، ولا عجبكم ما تنسونيش من واحد ال like، والبنات الجداد يديروا اشتراك باش يبقى يطلع لكم كل جديد. ونتمنى هذا الفيديو هذا تطلعوه راه كيما بغيتو، يعني بنات بزاف كيبغوه بحال هاد الفيديوهات هذا. وهنايا صافي البنات ضربتها واحد الزربيه، هاد الزربيه ضربتها لها واحد الفركه. المهم هنا شطبتها غير bye bye، باقا البنات مازال ما عندي aspirateur، طلب الله يسهل عليا نديرها. صافي فركتها. وهنا اختي غندوزو نتسارحوا واحد شوية، وغنخرجوا واحد الخريجه ان شاء الله بحول الله. والله البنات من بعد النهار طويل والعيا وتماره غنخرجوا ندوروا شوية في المدينة. المهم اللي ما كتعرفش مدينة سيدي بنور البنات جداد، المهم انا غنضرب معكم واحد الدويره هنايا. وصافي درنا خرجنا بالليل، ديك الخرجه زوينة بالليل صراحة، وخدينا تعشينا. اللهم اديمها نعمه وحفظها من الزوال. ونتمنى يا البنات يعجبكم الفيديو وتقبلوا عليا، وكنبغيكم ونحماق عليكم. والبنات اللي كيسولوا فيا دائما شكرا لكم بزاف، واخا كنغبر يعني بزاف ديال البنات كيدخلوا عندي الخاص وكيسولوا عليا، مازال ما نساوني. بغيت ربي يسهل عليكم، وان شاء الله غيكون الجديد ان شاء الله. وبسلامه عليكم.